بسم الله الرحمن الرحيم. الاخوات، الاخوان، السلام عليكم. اليوم غادي نعطيكم واحد الدرس تحت الطلب ديال واحد السيدة اللي عندها DST ديال واحد الرشمه وبغات تنقص منها الكمام. اذا راه الطريقة راه سهله، خص غير واحد شوية ديال التركيز. غادي نبداو. اولا غادي نشوفوا الرشمه عندنا. اذا راها الرشمه، خصنا نفتحوا الرشمه باش يمكن لينا نخدموا عليها. Voilà، تنسيليكسيو الرشمه كلها هي ونديرو sélectionner، voilà، ونمشيو لهاد le bouton هادي désassembler، voilà، نكليكيو عليها. دابا تتفتح لينا الرشمه، يمكن لينا نخدمو عليها كي بغينا. غادي نجو، حنا عندنا الطلب اللي عندنا هو 24 سنتيم في الكمام. اذا نحاولوا نزولوا هاد القنيط هذا من خلال، اذا الطريقة اللي غادي نديرو، غادي نحاولوا نسيليكسيونيو هاد la partie هادي، voilà، وغادي نديرو لها supprimer، voilà. غادي نحاولوا كذلك نقربوا الصورة من خلال la souris، نمسحو هذه كذلك هذه la traite باش ما نقص. دابا حنا تنبيعو ونشريو، دابا ال client باش ما نقصنا حنا الغراز عندنا الفضل، لانه غادي دغيا تطلقوا الماكينه، ما غاديش تشد لينا الرشمه بزاف وغادي نستغلوا الوقت. اذا نحاولوا نحيدوا هاد العريش هذا. كذلك بالنسبة لهذا تنسيليكسيونيو عليه ونمسحو le bouton effacer. دابا تتلاحظوا راه مسحنا هاد le bouton هادي. باش يمكن لينا نعرفوا هذا، يمكن لينا نعرفوا شحال المسافة ديالو، غادي نحاولوا نصغروه، غادي نكليكيو عليه، voilà، ونديرو modifier هاد le bouton هادي، voilà، وغادي نجيو لهنا نوسعو هذا، ولا يمكن نحيدو automatiquement هاد الكادر هذا ونعاودو cadre، toute façon ساهل. Voilà، حنا غير الا بغينا، voilà، الا يكون عندكم شي كادر يمكن تبوت تموديفيو، وهذه هي الطريقة اللي تديروا ليه. Voilà، هادي يمكن نمسحو هادي وغادي يعطينا automatiquement مسرح. Voilà، اذا غادي نحاولوا نقادو هادي، voilà. كذلك نمشو لهادو، هاد ثلاثة نمسحوهم automatiquement. غادي نجرو هذا لهنا باش يكون عندنا الكادر عندنا مسرح. احنا سالينا دابا الكادر، غادي نشوفو شحال فيه، حيت هو غادي يعطينا دابا عنده 35، voilà، 32، حنا بغينا 24. يعني تلاحظوا الكادر راه مازال ما بقاتش عندنا، ولكن ماشي مشكل، هو راه ساهل. من خلال تنكليكيو على modifier ويمكن لينا نصحوه كي بغينا. Voilà، هاد le bouton هادي يمكن نمسحوها هاد la partie. Voilà، ال cadre دابا تلاحظوا راه مقاد عندنا، بغض النظر على لانه ما درناش contrôle. Voilà، اذا voilà، ال cadre هو مقاد. نشوفوا دابا الرشمه شحال عندنا فيها. الا تلاحظوا ال point de départ جات عندنا هنا. نحاولوا في الكمام ديما نحاولوا نحطوها في l'axe، voilà، نحطوها في l'axe باش تكون عندنا ال départ ديال الماكينه، ساهل نطراسيو الرشمه عندنا فوق la machine. Voilà، دابا تلاحظوا حطيناها في l'axe باش تكون ملي يكون départ تنطلق من هنا النص ديال الكمام وتبدا الماكينة في الاشتغال. اذا نجو نشوفوا الرشمه واش عندنا فيها 24. نحيدو هاد ال modification ونجو نسيليكسيونيو على الرشمه ككل. Voilà، الا تلاحظوا دابا سيليكسيونيو علينا، الا هنا X فيه 10 سنتيم في العرض والطول فيه 32، حنا بغينا 24. غادي حنا باش نقصوا الغراز نقصو هاك، voilà، حتى نوصلو 24. Voilà، 24، ها هي 24 هنا، donc نزيد 1 السنتيم، voilà، 25، voilà، 24.8. اذا حنا العرض نحاولوا نقصوه شوية باش يجي équivalent مع الطول. مادام نقصنا الطول شوية نقصوا العرض باش ما تجيش الرشمه عندنا مغروده. Voilà، اذا هنا يمكن لكم بغيتو تموديفيو الكادر يجي قريب للرشمه مزيان، بغيت تخلوه خلوه، ما فيه حتى شي اشكال. Voilà، هنا تنكليكيو على الكادر وغادي نجيو للبلاصه فين بغينا باش يكون مقاد الكادر. نحاولوا دابا نديرو تجربه من خلال الكمبيوتر. نجو لهاد la case هادي، voilà، الا تلاحظوا هادي تعطينا منين غادي تبدا الرشمه، ونكليكو على démarrer. Voilà، هيا بدات لينا. لا لاحظتوا بدات من l'axe، ها نتوما، voilà. اذا من بعد ما نساليو من هاد المرحله، تنجو للمرحلة الاخرى، هي تنربطوا الالوان من خلال fichier، voilà، وتنديرو afficher ونمشيو باللون الازرق، voilà، وعطانا دابا اللون. نسيليكسيونيو عليه كله، نديرو bouton à gauche ونديرو branchement و double clic، voilà، باش تربط لينا هذاك اللون كامل، باش ما تجوز من تبقى تنقز لينا الماكينة من لون للون، تعاود ترجع للون للون، تتمشي بلون حتى تتسالي عاد تجي اللون الاخر. كذلك ال suivi ديالو، voilà، الاخضر، voilà. كذلك نسيليكسيونو عليه كله ونديرو bouton droit، bouton، pardon، bouton gauche، branchement، double clic. اللون الموالي الاصفر، OK. ال cadre بلاش ما نديرو لان اصلا déjà عندنا هو وما. voilà، branchement، double clic. من بعد غادي نجيو نسيليكسيونو عليهم كلهم، voilà، OK، نسيليكسيون هنا، voilà. دابا الرسمة راها prêt عندنا باش تخدم الماكينه. مرحبا الاخت، voilà الطريقة باش غادي تحولي DST من اللي عندك تحولها للكمام. تجي طريقه سهله. اللي خصاتو شي حاجة يخليها في التعليق، وشكرا ومرحبا بكم.